ديت عينة اللي هي الدوج اللي عندنا بس، ديت الموجودة عندنا في الكلية. عندنا العينة ديت ده اللي هو الأبر جو وده اللور جو، ناقصين الجمجمة هنا يعني مش كاملة. تمام. ده اللي هو الباب الصغير، ده من عمر الثلاث ل6 أسابيع، من 3 ل6 أسابيع. ديت اللي هي السنة اللي هي التمبورال تيس، فول ماوس تمبورال تيس من 3 ل6 أسابيع. وده الأبر جو وده اللور جو. عرفنا ان ممكن نعرفوا الأبر جو من اللي هم الفتحتين دول، الفريمين دول لو انا السكال مش باينه. تمام. تحت بيبقى ايه في اللي هم التو برانش بتوع المان دول. هو فين الفرشة؟ اللي هم دول هم في السقف بتوع الهارد بلد دول. تمام. عندنا بعد كده قلنا ان بنعمله دنتيشن لحد السنه، اللي هو بيحصل ايه رابشن للايه تمبوراري والبيرمننت. من بعد السنه بقى ببدا اعمل دنتيشن بناء على ايه؟ ان بيحصل لوس للوتس شيب. اللوتس شيب ده شكله عامل ازاي اصلا؟ هنقوله على العينتين دول ايه سنه. ديت عينه سنه ليه؟ علشان هنا لسه اللوتس شيب موجود في كل السنان. قلنا ان اللوتس شيب بيبقى موجود في الانسايسور تيز، بتبقى عباره السن عن 3 كابس. الكاب اللي هو بيبقى السنترال كاب ده بيبقى هو طويل، والتو لاترال كاب بيبقوا صغيرين، فبتعمل شكل اللوتس. فهتلاقي السنه هنا في سنترال كاب وتو لاترال كاب، فاقول عليه لوتس ان شيب. طالما لسه موجود في السنترال، اللوتس شيب لسه موجود في السنترال، لو بصينا في العينه من جوه من جوه هنلاقوه باين اكتر. التو لاترال موجودين في الجنب هم، وده السنترال اهو. فموجود السنترال موجود والتو لاترال موجودين، واعرف افرقهم عن بعض، فهقول ان اللوتس شيب لسه موجود في السنترال، فهقول عليه ديت 1 يير. ديت 1 يير فول ماوس بيرمننت تيس. وديت ابر جو، ما عنديش لور جو عشان اقول اللي ايه عشان نحكم عليه. فهنقول ان ديت ايه مجازا كده اللي هي ايه 1 يير، عشان ما عنديش عينه لور جو فيها اللي هو الايه الشكل ده. فديت هنعتبروها ايه فوق وتحت. وهنقول عليه ايه فول ماوس بيرمننت تيز، عشان لسه ما حصلش فقد لللوتس شيب في اي سنه من الاسنان بتاعت الانسايسور تيز. هناخده ايه بعد كده ننزله بقى زي الجدول اللي احنا خدناه، ان بيحصل فقد للايه للور سنترال عند ايه عند كام سنه؟ عند سنتين. بعد كده للور لاترال عند 3 سنين. بعد كده للابر سنترال عند كام سنه؟ عند 4 سنين. بعد كده للابر الابر سنترال عند 4 سنين. بعد كده الابر لاترال عند كام سنه؟ عند 5 سنين. بعد كده ننزله تحت على الايه على اللور كورنر عند 6 سنين. بعد كده عند اللور ايه عند الابر كورنر عند كام سنه؟ عند 7 سنين. ده اخر حاجه معايا في الدنتيشن في الهورس في الدوج، عشان الناس ايه اللي تبقى فاكره احنا قلنا ايه. نبص هنا بقى على العينه ديت. هقول على العينه ديت ان هي سنتين. ليه سنتين؟ ده لور جو، وعرفنا ازاي نميزه الابر جو عن اللور جو. الابر جو بيبقى مع السكال وبيبقى فيه الفوريمن ده. تمام. انما ديت هقول عليها ان ديت ايه لور جو، عشان هم التو برانش بتوع الماندبل اهم، يبقى ده ايه لور جو. دي الدقن بتاعته ايه. تمام. فانا هبص هنا هلاقي ان حصل فقد لللوتس شيب في السنترال انسايسور، انما لسه موجود اللوتس شيب في اللاترال وموجود لسه في الكورنر، فهقول عليه سنتين. تمام. ودي زي اللي هي العينه اللي احنا كنا مصورينها. في عينه ثانيه كنا مصورينها واضحه شويه معاكم في ايه في الباربو هنا. نبص على العينه ديت بتاعت اللي هي ايه برضه ديت لور جو مش ابر جو. هبص على السنتر هلاقي فيه حصل لوس للوتس شيب. هبص على اللاترال حصل لوس للوتس شيب، فديت كده ايه 3 سنين. هبص على الكورنر هلاقي الكورنر لسه موجود فيه اللوتس شيب، لسه فيه السنترال كاب موجود اهو واللاترال كاب موجود اهو، لسه اعرف اميز ما بينهم. فهقول على العينه ديت كام سنه؟ 3 سنين، عشان حصل لوس للوتس شيب في السنترال واللاترال ايه انسايسور. نطلع كده على الابر جو. بعد كده هنبص على العينه ديت ابر جو عشان السكال فيها اهي. هنبصوا هنلاقوا هنا ان حصل لوس لللوتس شيب في السنترال، وحصل لوس لللوتس شيب في اللاترال، انما الكورنر لسه موجود في اللوتس شيب. ده الكورنر اهو لسه موجود في اللوتس شيب، السنترال كاب والتو لاترال كاب. هقول عليه ديت قد ايه؟ هقول عليها 5 سنين. ليه؟ عشان السنترال بيختفي عند 4 واللاترال بيختفي عند 5 سنين في الابر جو في الانسايسور تيز. تمام؟ يبقى ديت 5 سنين. دي شكل السنان من ايه؟ لو بصينا عليها من جوه هتلاقي السنه كلها سويه واحد. طالما سي واحد يبقى حصل لوس لللوتس شيب في السنترال واللاترال، والكورنر لسه موجود اهو. الكورنر من جوه باين قوي اللي هو لسه ما حصلش فيه فض. ادي هو السنترال اهو كاب، والتو لاترال كاب لسه موجودين. فديت 5 سنين، بس ديت شكلها من جوه يعني. ديت برضو 5 سنين، بس هنا السنان متبهدله شويه. هنا حصل لوس لللوتس شيب في السنترال واللاترال، والكورنر لسه فيه. يعني ده اللاترال كاب وده اللي هو السنترال كاب لسه موجودين، بس العينه ديت متبهدله شويه، العينه ديت اوضح منه.
بس هم نفس الكلام، فديت 5 سنين برضه. تمام. تمام. وديت العينات اللي عندنا بتاعت الدب، ما عندناش عينات تانية.